اليوم وصفتنا هي الشاكرية، واليوم بالطريقة يلي رح نطبخ فيها اللبن رح يطلع معنا القوام كريمي. وكتير ناس بتشتكي من اللبن، ليش طلع معي اللبن حامض ما انه كان حلو اللبن. ملاحظين شلون هالقوام هذا سميك؟ انا بدي اياه قصدا، انا سمكته لحتى انا احط فيه طريب مرقة اللحم، لان الشاكرية بدها مرقة لحم. رح نفرجيكم نحن اي لبن بيشتغل معنا. عيد الاضحى بتجيهم لحم الضحيه، فبتجيهم بعظمه، شو بدنا نساوي؟ بنساويها شاكريه. فنحن هلا فرجيناكم طريقتين، انه ممكن بعظمه تصير وممكن انه مشفايه اللحمه تكون موزات على حله، ورشه فلفل اسود على الناعم. بداية رح أعرفكم المكونات. عندي اللبن، عندي الحليب، الطحين أو النشا ما بتفرق، عندي الباقة العطرية يلي حكينا عليها بالحلقات السابقة اللي هي كبش قرنفل وهيل وورق غار وبصلة، وعندي بصل صغير مثل هاد أنا بجيبه كمان بحطه للشاكرية، وعندي اللحمة الموزاية هي طبعا من اللحم بعظمه، هي بتجي بالايدين، نحن بنسحبها مساويه بهالشكل هاد او بنخليها بالعظم نفسه. وعندي الرز، السمنه بيضة شعيريه، وعندي التوابل تبعاتي اللي بدي استعملهم. بداية هلا بدي اسلق اللحم، بحط انا معها باقة العطرية طبعا اللحمة. قبل ما احط الباقة العطرية بدي اسحب الزفرة تبعها، بس تغلي بسحب الزفرة تبعها. هلا هون الباقة العطرية بجمعها هون بشاشية، طبعا الشاش هي حكينا نحن بجمعهم هيك، لما بدي اقيمهم بقيمهم بسهولة. عم نستنى الزفرة لحتى تطلع، قعدنا نعمل ساعة. هلا الزفرة تشكلت عندي انا هون، رح شيلها كلها. مثل مو ملاحظين انه البياض تبع الزفرة هي كله هذا الحكي ما بدنا اياه. طبعا حسب نوع الخروف، في خروف او في لحمة زفرتها كتير قاسية، يعني كتير بتطلع زفرتها. فانتم ملاحظين انه البلدي سبحان الله انه ما بيطلع له زفرة كتير. هلا بننزل الباقة العطرية هي ونعطيها معلقتين صغار ملح. هلا بنضغطها مثل العادة بعد التصفير تبعها، بعد ما نسمع صوت الصفرة تبعها نتركها ساعة على غاز هادي. هلا بدي انقع الرز لفترة شغلة 15 دقيقة، طبعا مي باردة. يطبخ اللبن هلا شغلة كيلو ونص لبن رح ساوي انا. عندي هاي البيضة، شوية ملح، فلفل ابيض، نقرة صغيرة. بنحركهم على البارد، حطهم على الغاز. هلا نجيب الحليب والطحين، طحين او نشا ما عندي مشكلة، يلي بيحب يحط طحين يطلع يعني شكل كريمي، يعني انه كريمي. يلي بحب يحط نشا ما في مشكله. لحتى يطلع معنا قوام كريمي رح استعمل انا طحين القمح. طحين القمح مختلف عن طحين النشا. طحين النشا هو بجمد لي اياه. موضوع القوام الكريمي يكون بالطحين افضل ما يكون بالنشا. استعمل هلا انا 3 معالق كبار. انا بدي جمده اكثر، يعني تجميده اكثر من العادي، لانه انا بدي احط له لسه مرقه اللحم. الحليب انا ليش بحطه؟ مشان كمان خفف حموضه من اللبن. يعني حموضه اللبن هلا لما اطبخه اللبن مشان ما يطلع معي حامض كثير، فانا بحط له شويه حليب بحيث انه يخفف حموضه اللبن. في ناس بقول لك ليش طلع معي اللبن حامض؟ ما انه كان حلو اللبن. اللبن مجرد ما ينغلى رح يصير حامض، فانا هون رح اعدل حموضه اللبن بالحليب. وطبعا حطيت انا طحين مثل ما شفتوا، طحين القمح مختلف عن طحين الذره. ضلني عم حرك هيك على الخفيف، ما بدي ضلني عم حرك مثل ما اذا شفتوا بالفيديوهات الماضيه انه انا ما حركت كثير اللبن، تحريكه هيك خفيفه ومخليه. هلا هون غلى عندي اللبن. هلا بيقولوا لي في ناس انه حطيته مو مغلي وكذا، ما بيأثر يعني. المهم انا لما بدي انزل السوائل هاي لازم ضلني عم حرك، يعني كان بارد ولا سخن لازم ضلني عم حرك. هلا هون اذا ملاحظين انا جمدته اكثر شوي. ليش؟ لحتى اخذ خواص اللحمه المرقه ونزلها باللبن. هلا هاي المضرب خلصت منه، بستعمل الكبجاية. هلا
هلا هيك خلص اللبن، بس مو نهائي، خلص طبخ طبعا اللبن. هلا هيك بطفي عليه. لاحظوا هالقوام هذا بدي اياه، بس لسه ما خلص. انا هالقوام هذا سميك، انا بدي اياه اصلا، انا سمكته لحتى انا احط فيه طريب مرقة اللحم، لان الشاكرية بدها مرقة لحم. هلا بقيمهم هدول بتركهم هون لحتى يستوي عندي اللحم انا هون. هلا موضوع طبخ الرز، عندي تقريبا 75 جرام سمنة. بدي حمص هلا شعرية. شعرية عندي تقريبا 100 جرام. نعنع 4 كاسات رز، بدهم 5 كاسات مي. فأنا رح حطه هلا أطبخه، وبعدين بسقي فيه من مرقة اللحم. آخر شي على التهداية بسقي فيه من مرقة اللحم. هلا مجرد ما نزلت أنا شعرية ضلني عم حرك فيهم، ما قيم إيدي أبدا، مشان ما يلدع معي مثلا طرف احترق طرف ما استوى، مشان يكونوا كلهم لون واحد. يعني هالأكلة كمان أنا بحبها كتير بصراحة، أكلة معتبرة يعني. هلا بس ياخد اللون هاد، اللون الذهبي مثل ما بنقول له نحن، نزل بالمي. هدول 5 كاسات مي، نحن عيرناهم نفس كاسة الرز، تحريكة خفيفة. وهلا بنعطيهم توابل اللي هي الملح معلقة وربع، وعندي الفلفل الأبيض أقل من نص معلقة تقريبا، يعني تقليبة خفيفة هيك، وبغطيهم لحتى يغلوا. طبعا هدول البصلات أنا بدي أخذ كمان مرقة اللحم وأسلق فيهم البصل. يفضل إنه ما ينسلقوا بمي عادية، أنا بدي مرقة اللحم أسلق فيه البصل كمان، مشان ياخذ البصل نكهة طعمة اللحم. هلا هدول البصلات يعني بيذكروني بأكلة كمان اسمها المغربية. أكلة المغربية كثير أكلة طيبة رهيبة. إن شاء الله في فيديوهات القادمة أنا رح ساويها. هلا هون غلت عندي المي، النص بيقولوا لها، نزل هون تحريكة خفيفة، وبسكر عليها على نار قوية. خلي النار عليها قوية حتى تغلي، بعدين بنوص عليها على الهدى شغلة 10 دقايق ربع ساعة بالكثير بكون استوى الرز. هلا بعد ساعة من سلق اللحمة رح نطفي عليها ننفسها. هلا رح كشف على الطنجرة، شمولي هالروايح اللحمة البلدي، الله رايحة نهنها. يعني شوفوا الموزاية شلون واقفة ماسكة حالها بنفس الوقت تفرط. رح شيل أول شي الباقة العطرية وكبها، ما بدي إياها هاي، خلص أخذت الخواص تبعها. هلا الرز هدينا عليه واستوى وطفيناه. هلا بس هيك تسقاية، يعني كبجاية ونص من مرقة اللحم، وتقليبة هيك خفيفة. أخذ طعمة المرقة يلي حطيناها هلا هيك. هلا هيك الرز تمام. هلا بدي اسلق انا البصل كمان بمرقة اللحم. باخذ مرقة اللحم هون، يعني البصل ما بيطول، انا ما حطيته مع اللحم مشان ما يفرط يعني يروح نيفا، فانا بدي اياها القطعة ماسكة بنفس الوقت مستوية. بنغطي عليهم شغلة 10 دقايق ربع ساعة. اللبن نحن حكينا انه جمدته زيادة بحيث انه انا حط مرقة الموزات عليه. حركهم هيك. هلا صاروا تمام. ممكن نصفيه ممكن ما نصفيه، انا بس بدي صفيه. هلا هون رح صفي اللبن، هي شغلة اختيارية، يعني حب واحد يصفيه، اذا لقان برغل كتير ممكن يصفيه تصفاية، يعني انه مشان نحن نعطي مثل ما حكينا موضوع القوام الكريمي. هذا القوام يلي نحن رح نشتغل فيه. هلا هون البصل استوى تقريبا اكل 20 دقيقة عندي. هلا انا هون رح اطفي عليه، وبدي هلا اسكب اول طبق لشخص واحد الموزات بعظمه. ناخذ هذه الموزاية هيك مثل ما هي هاي، وبناخذ
كمية بصل. طبعا ما بدي كتر بصل، شغلة 3 بصلات بنحطهم على طرف الصحن هون. هلا موضوع اللبن بهالشكل هيك. ممكن هيك تقدم. طبعا عندي المكسرات اللي هي شغلة اختيارية، أنا ما بفرضها. شوية هيك بنسرهم مع شوية فستق ورشة فلفل أسود على الناعم بهالشكل هذا. الرز عندي جاهز مثل ما حكينا. باخذ هي الزبدية وبحط فيها كمية من الرز، بجيب صحن بكبسها شوي ضغطها، بعدين بقلبها بقيمها مع رشة فلفل هيك خفيفة. هذا الطبق نحن طبعا بنقدمه بالفنادق، طبق جاهز. هلا في عندي موضوع السكب للصفرة، يعني عندي أنا عزيمة بسكبها للصفرة. كيف؟ بجيب الموزات هاي اللي أنا سلقتها، طبعا بيركس أنا مشان يظهر عندي الشغل. باخذ الموزات، بعدين باخذ كمية من البصل بحطهم عليهم هيك. طبعا في ناس بتحط لها بصل، في ناس ما بتحط لها بصل، فهي الأكلة يفضل ينحط معها بصل. والبصل مفروض ينسلق لحاله مو مع اللحمة، لأن استواء اللحمة شيء واستواء البصل شيء. هلأ باخذ كمية من اللبن وبنزل هيك بهالشكل هاد. هي طبق الشاكرية هيك مع هالرز اللي نحن طبخناه، شوية مكسرات. طبعا هي حسب الرغبة، أنا ما عم بفرضها. يعني طبق مثل هذا نزوقه شغلات هيك ناعمة حلوة، مثل ما حكينا انه العين بتاكل. انا لما اشوف الطبق وكنت شبعان رح اكل. وهيك مثل ما تابعتوا معي وشفتوا أكلة الشاكرية. طبعا أكلة الشاكرية سويتها بلحم بعظمه وبالموزات. واكتبوا لي بالتعليقات أنو لقيتوا أنسب، بعظمه ولا بدون عظم. جربوها وابعتوا لي الصور وإن شاء الله تنال إعجابكم. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والمتابعة. كان معكم شيف أحمد، مايسترو شيف.